متى تكون ممارسة الجنس حلالاً؟ فضيلة الأستاذ فراس المنير، ما هو الشرط الأساسي لصحة عقد الزواج؟ أهلا بك أستاذ ساجد. الآية الأساسية في هذا الموضوع تقول: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. فالآيات التي أتت قبل هذه الآية كانت تعدد كل أصناف النساء التي يحرم على الرجال الزواج منهن، من مثل أم الرجل أو أخته وهكذا. ثم أفهمته عبارة وأحل لكم ما وراء ذلكم أن أي صنف من النساء عدا تلك الأصناف فجائز لأي رجل مؤمن الزواج منهن، ولكن أيضا بشرط واحد، وهو أن تكون نيته أن يحصن هذه المرأة. ثم جاءت العبارة التي تليها على الفور لتشرح معنى الإحصان، وذلك بأن شرحته على أنه نقيض للسفاح غير مسافحين. أوليس السفاح هو الجنس الجماعي؟ لا، فهناك آية شرحته بقولها: إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا. فالآية تخبرنا أنه لا يجوز أن تشرب الدم إن كان مسفوحا، أي لو خرج من جسد الخروف المذبوح مثلا. أما لو بقي شيء من الدم في جسد الخروف فلا حرمة في أن تطبخ هذا اللحم وتأكله، وذلك لصعوبة أن تتأكد من أن اللحم خال تماما من الدم. فالدم المسفوح هو الدم الذي لا قيمة له في المجتمع المسلم، لأنه عادة يخرج من جسم الأضحية وينتشر على أرض المسلخ مثلا، ولا تجد مؤمنا يشربه، فهو في نظر المجتمع الإسلامي على الأقل لا قيمة له ولا فائدة. وبالتالي يكون السفاح في الجنس هو أن يمارس الاثنان الجنس مع بعضهما بشكل حيواني صرف، وبعيدا عن أي علاقة حب راقية ولو في حدها الأدنى، أي أن الرجل مثلا يشتهي جسم المرأة ويخبرها بذلك صراحة، ومن غير أن يتعرف على أي شيء من شخصيتها، يطلب منها الجنس وهي توافق، إما لأن شخصيتها حيوانية مثله أو لأنها بحاجة إلى المال ونحو ذلك. وفي علاقة منحطة كهذه من الطبيعي أن لا أحد منهما ينوي أن يكمل مع الآخر هذه العلاقة لمدة طويلة، ومن الطبيعي أن لا أحد منهما يفكر بأي التزام أخلاقي قد يترتب على هذه العلاقة. فلو أن هذه العلاقة أثمرت طفلا مثلا ولو بالخطأ، فلا الرجل مستعد للاعتراف به، والمرأة كذلك ستحاول إجهاضه، لأن النوايا من البداية هي الجسد فقط والحيوانية الصرفة فقط. لذلك سميت سفاحا، لأن الرجل يسفح ماءه في رحمها رخيصا، وكأنه يرمي نخامة من أنفه أو بصقة من حلقه، أو كأن المرأة أيضا ترى ماءها المسفوح في هذه العلاقة رخيصا، وكأنما هو قطرات دم مسفوحة على ألبستها الداخلية في أيام حيضها. فعلاقة بهذا المستوى المنحط هي غير جائزة، وإنما يجب أن تكون نية كل منهما هي الإحصان. هل يمكن شرح الإحصان أكثر؟ العلاقة الجنسية التي تعتبر محصنة للمرأة مثلا هي العلاقة التي تطمئن المرأة فيها إلى أنها عندما تحتاج الممارسة مع حبيبها فإنها تجده، أي أنها تعلم أنه ملتزم بها وهي ملتزمة به. فالإحصان هو الحد الأدنى المقبول من الإشباع، أي لو كانت علاقتهما حيوانية جسدية فالمرأة تعلم أنه من الممكن أن يتركها في اليوم التالي بكل بساطة ويذهب إلى غيرها. أما عندما يتعرف الرجل على شخصية المرأة ويعرفها بنفسه ويتبادلا معلومات عن كل منهما، ثم يخبران بعضهما بأنهما يحبان بعضهما، أو يتبادلا أي عبارات يفهم من خلالها كل منهما الآخر أنه يراه مميزا عن غيره، لذلك هو يحب أن يبني علاقة ثابتة طويلة الأمد معه، وليست مجرد علاقة ليلة وينتهي الأمر. عندما يخبران بعضهما بشيء من هذا، وخاصة خطاب الرجل للمرأة وكل ذلك قبل العلاقة الجنسية، عندئذ لا تكون هذه العلاقة سفاحا.
وكم هي المدة التي يجب أن تستمر خلالها علاقتهما هذه حتى لا تسمى سفاحا؟ لا توجد مدة محددة، فقد ينفرا من بعضهما من اليوم الأول بعد العلاقة الجنسية وينفصلان، وقد تستمر علاقتهما هذه عشرات السنين، وقد تدوم العمر كله. فالمعول عليه في المسألة ليس المدة الزمنية، وإنما النوايا والحد الأدنى المتعارف عليه من مواصفات العلاقة الإنسانية المحترمة. وما الحكمة من ذكر المال في الآية يدفعه الرجل للمرأة في حين أن المرأة يمكنها أن تسامحه بمهرها أو أن تطلب مهرا رمزيا جدا لا قيمة له؟ على الرغم من أن القرآن حث المرأة على تقليل مهرها، إلا أنه بذكر المال هنا حفظ للمرأة الفقيرة ماء وجهها، بمعنى أنه لو طلبت أي مقدار من المال كمهر لها لا يكون طلبها مستهجنا، لأن هذا يبقى خيرا من أن تبيع جسدها في الحرام لتجد لقمة عيشها. فذكر المال هنا هو مراعاة لمشاعر المرأة الفقيرة، أي حتى يكون طلبها أمرا طبيعيا مقبولا. وهل هذه الآية تتكلم عن زواج المتعة حصريا؟ لا، فلا يوجد في القرآن سوى نوعان من العلاقات الجنسية الرئيسية، إما أن يتزوج الرجل بامرأة حرة أو يتزوج بملك يمينه. أي أن الزواج في القرآن هو أمر بسيط جدا، وهو أن يعرب الاثنان عن حبهما لبعضهما، وأنهما يرغبان في أن يبقيا مع بعضهما أطول مدة ممكنة، وأن لا تكون هناك موانع شرعية من هذه العلاقة، كأن تكون المرأة غير متزوجة من رجل آخر في الوقت ذاته ونحو ذلك. هذا هو الحد الأدنى، ولكن كل زوجين يمكنهما أن يطورا من هذه العلاقة كيفما شاءا، أو أن يبقياها في الحد الأدنى المحترم منها. أي مثلا ربما يرغبان في أن يوثقا هذه العلاقة في المحكمة الشرعية أو المدنية، وربما يريد كل منهما أن يعاهد الآخر عهودا ما، أو يظهر له حبه بالورود وبقصائد الشعر. فطرق الارتقاء بالعلاقة لا حصر لها، وهي درجات متفاوتة أيضا، لكنها كلها في النهاية حتى لو بقيت في حدها الأدنى فهي مقبولة، وهو المستوى الذي تشرحه الآية التي نتحدث عنها الآن، لأن التشريع دائما يذكر الحد الأدنى فقط، أي كما في قوانين الدنيا كلها. لكن أليس هناك نوع آخر من الزواج يكون فيه الميثاق الغليظ، وبالتالي يكون لدينا زواج قليل الالتزامات وآخر ثقيل في التزاماته؟ أنت تقصد الآية الكريمة: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا، وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. في الواقع الميثاق الغليظ هنا هو أبسط مما تتخيل بكثير، فكل ما في الأمر هو أن الآيات هنا تحرم أن يعطي الرجل زوجته مهرا، ثم إذا أراد تطليقها حاول أن يستعيد هذا المهر أو بعضا منه. فالآية بعدما أخبرته بحرمة ذلك أخذت تفهمه وتقنعه أن كم هو هذا العمل بشع، فتساءلت مستنكرة أن كيف تريد استرجاع المهر بعدما كشف كل منكما ستره أمام الآخر، وبعدما اتفقتما من البداية على أن الزواج سيتم بناء على مهر وقدره كذا، فكيف تريد التراجع عن كلامك؟ فكلمة غليظة تشرحها آية أخرى هي: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم. فالآية هنا تشرح أن الشخص رقيق القلب هو الذي يسامح الناس ويعفو عنهم عندما يسيئون له، فرقة قلبه تدفعه لأن يوجد لهم الأعذار، أي الاستثناءات، لأن القاعدة هي العقاب بالمثل، أي بمقتضى العدالة، والاستثناء عن ذلك يحصل بالمسامحة. بينما الشخص غليظ القلب فلا مكان للاستثناءات في ذهنه، فلو أساء له شخص فلا يمكن إلا أن يعاقبه بالمثل، وبالتالي يكون الميثاق الغليظ هو الميثاق الذي لا استثناء فيه، أي أن ما اتفقا عليه من مهر هو حق واجب وحتمي للمرأة، وأي مبررات يخترعها الرجل ليتلاعب وليسترد شيئا من هذا المهر فهي غير مقبولة في ميزان الشريعة. وحتى في الفقه التراثي يولون أهمية خاصة لمهر المرأة.
لذلك تسميه المحكمة الشرعية في دمشق على سبيل المثال دينا ممتازا. فهذه هي كل القصة من وراء عبارة ميثاقا غليظا، خاصة أنها عطفت على عبارة أفضى بعضكم إلى بعض، والتي هي كناية عن كشف عوراتهما كل منهما أمام الآخر، والذي هو أمر عادي، حيث كشف العورات هو من بديهيات الزواج أيا كان نوع هذا الزواج. فلا يمكن أن يعطف هذا الأمر البديهي على ميثاق مرعب كالذي تصوره البعض، حيث تصور أن فيه معاهدة أمام الله، وأن الطلاق سيصبح صعبا بالتالي ونحو ذلك، أي ما تصوره البعض من أن هذا الميثاق الغليظ هو العقد المسيحي ذاته الذي يعقد في الكنائس اليوم عند الزواج. فهذا التصور لا دليل عليه إطلاقا في شريعتنا، وهو محض تخيل. بل المسيحيون أنفسهم في أوروبا يخففون من هذه المثالية التي يكتشفون يوما بعد يوم أنها تقود إلى مشاكل وجرائم مروعة. وهذا ما شرحته في سلسلة الزوجين المؤمنين على قناتي هذه. فليس كل مثالية في ظاهرها تقود في النهاية إلى مثالية فعلا. لكن أليست عبارة فما استمتعتم هنا تدل على أن هذا زواج متعة؟ لا أبدا، فالزواج هو واحد دائما ولا أنواع له، وذكر الاستمتاع هنا ليس ليشرح الهدف من هذا الزواج، وإنما كي يشرح لك جزئية فقهية، وهي أن الزوج لو مارس الجنس مع زوجته فيحق للزوجة المهر كاملا، وهو المعنى الذي أكدته أيضا آيات أخرى من مثل ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف، وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. فالآيات هنا أيضا تتكلم عن المتعة، وتتكلم أيضا عن أن الزوج يدفع المهر كاملا في حال مس المرأة، بينما يدفع نصفه في حال لم يمسها. فالآيات السابقة كانت تتحدث عن وجوب دفع المهر كاملا في حال أن الرجل استمتع جنسيا، وهذه الآيات تتحدث أيضا عن وجوب دفع المهر كاملا، لكن هذه المرة في حال أن المرأة هي التي استمتعت، أي في كل الأحوال فالزوج هو الذي سيدفع المهر كاملا. وقوله فما استمتعتم به منهن تعني أن أي شكل من أشكال التمتع الجنسي استمتعت به من هذه الزوجة فقد وجب عليك المهر كاملا، أي قد لا تمارس الدخول وربما تمارس الجنس بشكل آخر من غير دخول، لكن ففي كل الأحوال فالمهر عليك قد وجب كاملا. ولاحظ أن الاستمتاع بين الرجل والمرأة رافقه حرف الباء وكذلك الحرف من، ثم قارن هذا بالآية التالية: يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض. لاحظ كيف أن استمتاع الإنس والجن رافقه هنا حرف الباء فقط من غير حرف من، وذلك ليؤكد لك استحالة الزواج بين الإنس والجن كما يدعي العوام اليوم في خرافاتهم، وليؤكد لك أن العلاقة بين الإنس والجن هي علاقة مختلفة تماما. وما معنى تمسوهن؟ تشرحها الآية التالية: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. فالذي يأكل الربا إنما يكون حاله أشبه بمن مسه الشيطان فيصبح متخبطا، أي كما نقول بالعامية اليوم يتشقلب كيانه، لأن اللمس يختلف عن المس. لذلك يكون المعنى في عبارة من قبل أن تمسوهن أي لو أن الرجل داعب المرأة فشقلب كيانها، وبغض النظر إن كان الاستمتاع كاملا أم لا، وبغض النظر إن كان هو استمتع أم لا، فمجرد شقلبة كيانها هو كاف لأن يوجب على الرجل دفع المهر كاملا غير منقوص. كانت حلقة ممتعة فعلا، وككل الحلقات تتميز بالدقة العجيبة. لفضيلتك الشكر الجزيل. أعزائي المشاهدين، على أمل اللقاء بكم في حلقة قادمة، والحمد لله رب العالمين.